نعم. تفضل يا سيدي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تفضل. نعم. يا سيدي أمنيتي أن أتكلم بجامعة الأزهر الشريف، كيف الحل؟ مرة أخرى السؤال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا سيدي أن أتكلم بجامعة الأزهر الشريف، كيف الحل؟ يعني ويقول كيف يمكنني أن أتكلم باللغة العربية؟ الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. الله سبحانه وتعالى جعل اللغة العربية هي لغة القرآن الكريم، وهي لغة الوحي الذي أنزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم، سواء كان وحيا متلوا وهو القرآن أو وحيا غير متلو وهي السنة. والقرآن الكريم كما تعلمون وأنتم الكثير منكم يحفظ القرآن الكريم، فهذا ييسر عليه الكثير والكثير في طريقه إلى تعلم اللغة العربية. إذا تعلم القرآن بكلماته ومفرداته ومعانيه هذا ييسر عليه الكثير والكثير في تعلم اللغة العربية. أيضا إذا كان يحفظ الأحاديث، والله سبحانه وتعالى يقول: ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. يعني القرآن ميسر لكي يحفظه الإنسان، وكذلك أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم ميسرة لكي يحفظها الإنسان. فمن يحفظ الحديث هذا يأخذ منه أيضا يعني شوطا كبيرا في تعلم اللغة العربية. أيضا شعائر الإسلام باللغة العربية، فهذا أيضا يساعده إلى أن يتكلم باللغة العربية. الذكر باللغة العربية، التسبيح، القراءة، الممارسة، هذا يؤثر عليه الكثير والكثير في تعلم اللغة العربية. أيضا عليك الاستماع، تسمع القرآن، تسمع الأحاديث، تسمع الكلمات باللغة العربية، تحاول أن يكون بينك وبين واحد من الذين تعلموا اللغة العربية حوار باللغة العربية. الممارسة مهمة جدا في تعلم اللغة العربية، واللغة العربية طبعا لها فوائد كثيرة، ويعني بركتها معروفة للإنسان الذي يريد أن يتعلمها، ونسأل الله لكم التوفيق جميعا إن شاء الله.